السلام عليكم. أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم خصصت هذه الحصة هذه باش نفسر هذه الأطر المرجعية ولا سكون أبل لي كادر دو ريفيرونس. هذه الأطر المرجعية اللي هي خاصة بشهادة البكالوريا 2020 بالنسبة لشعبة العلوم الرياضيات، بالنسبة لمادة علوم المهندس. إذا كما كنقولوا هاد الأطر المرجعية بزاف ديال الناس كيتسائلوا شنو الدور ديالها، علاش غنستعملوها. هاد الأطر المرجعية هي واحد التعاقد ما بين التلميذ ما بين الأستاذ باش نصاوبوا واحد الامتحان، امتحان اللي أو شهادة، باش كنعرفوا شنو هما هذيك الشهادة، شنو هما المواد اللي غنتمتحنوا فيهم، شنو هما المجزوءات اللي غنتمتحنوا فيهم. إذا هاد الأطر المرجعية نقدروا نعتبروها بأنها واحد دفتر تحملات اللي تيكون تعاقد ما بين التلميذ والأستاذ في واحد المادة معينة. إذا اليوم غنشوفوا هذا الإطار المرجعي الخاص ديال علوم المهندس. غنشوفوا إذا تابعوني مزيان حتى الآخر، لأن في الآخر غنشوفوا شنو هما النقاط ديال كل مجزوءة، شنو هما النقاط اللي غيتعطاو ليها باش نكونوا عارفين اشنو هما النقاط اللي شنو هما المواد اللي خصني ننتبه لهم باش نحاول ما امكن نجمع اكبر عدد من النقاط. اوكي بيان. اذا هذا اطار خاص لعلوم مهندس لشعبة العلوم الرياضيات ب. بيان. الو غنبداو على بركة الله. نشوفوا هذا الامتحان كيفاش يتكون. مش كيتكون. إذا أول مكون اللي تيكون فيه هو سكون أبل مجزوءة أناليز فونكسيونيل، أو اللي كنسموه التحليل الوظيفي. كتعرفوا بأن الأناليز فونكسيونيل هي أول عملية كنديرو باش كنصاوبوا واحد البرودوي. أول حاجة كنديرو هو التحليل الوظيفي. ملي كنقولوا l'analyse fonctionnelle c'est-à-dire l'analyse fonctionnelle externe اللي هي بيتا كورن، بيوفر، l'analyse fonctionnelle interne اللي هي الفاست، الاس ا دي تي. مزيان. إذا هنايا إلا لاحظتوا هنايا عطانا إلا لاحظتوا هنايا هاد الطابلو هذا فيه لا سيتوياسيون بروبليم، يعني شنو هما الإشكالية اللي خصني نحلها، وهنايا لي سافوار يعني شنو هما المجزوءات اللي خصني نكون كنعرف وكنقراهم، وهنايا لي زاسبي يعني شنو هما الحيثيات كيفاش غنطبق هاد المعلومات اللي عندي، وشنو كيفاش غنفهمهم، واش بطريقة فونكسيونيل يعني وظيفية أو بطريقة فيزيك يعني أنني غنستعمل وسائل فيزيك باش نحللها يعني حسابات فيزيائية، أولا تكنولوجيك يعني كنوظف حلول تقنية، أولا ريبريزونطاسيون يعني كنقدر خصني تكون عندي القدرة أنني نرسم هذاك الحل اللي درت، أولا لابليكاسيون يعني أنني خصني نطبق هذاك الحل اللي درت باش نحل هذيك الإشكالية. إذا غنشوفوا هنايا بالنسبة للاناليز فونكسيونيل. دونك l'analyse fonctionnelle راكم كتعرفوه. دونك l'étude besoin البرودوي، دونك pieuvre etc. l'outil d'analyse descendant اللي هو الفاست والاس ا دي تي. داكوغ. et l'organisation fonctionnelle d'un produit. اوكي لان كنعرفوا بان كنهضروا على برودوي ولا سيستيم بحال اوكي. كنعرفوا بان اي سيستيم عنده كيتكون ليا من واحد لاشين فونكسيونيل اللي هي فيها لاشين دانفورماسيون ولا شين دينيرجي، وعندها لاشين داكسيون اللي هي كنسموها تما فين كتكون لا ماتيير لا فالور اجوتي. اوكي. اذا هذا بالنسبه لاناليز فونكسيونيل بصفه عامه. غندوزو لو موديول 2 اللي هو لا شين دينيرجي. هاد لو موديول 2 لا شين دينيرجي فيه alimenter فيه distribuer وفيه bien sûr convertir
convertir ومن بعد فيه transmettre. Alors غنمشيو نشوفو alimenter. Donc alimenter اللي مطلوب منا نعرفو هما les chaînes les sources d'énergie, les différentes sources, que ce soit électrique, pneumatique, hydraulique ou mécanique, les grandeurs physiques étudiées, يعني شنو هما الوحدات اللي كنستعمل, les interfaces de connexion, les constitutions d'alimentation, les câbles, tuyauteries, régulateurs, filtres et pompes, هادشي كله خصنا نكونو كنعرفو. Schématisation, schéma pneumatique, schéma hydraulique, schéma électrique, خصنا نكون كنعرفو représenter هاد les schémas هادو. والاختيار, le choix et justification de l'alimentation suivant bien sûr la technologie. يعني كل تكنولوجي شنو هي الطاقة اللي خصنا نستعمل نخصصها. Alors بالنسبة لا fonction distribuée, la fonction distribuée, طلبوا منكم هنا les préactionneurs associés incluant leur commande. Donc اي préactionneur خصنا نعرف la commande ديالو, le type de préactionneur, واش monostar, واش bistar, واش la commande pneumatique, hydraulique, électrique, etc. Les caractéristiques d'entrée et de sortie, l'espace fonctionnement, réversibilité, domaine d'application, les gammes de vitesse, la précision et évolution. Pour les solutions constructives, هنا بالنسبة للحلول اللي هي hydraulique, pneumatique, étude des distributeurs, les contacteurs, les relais et variateurs. Ok. و la même chose هنايا بالنسبة لا représentation, خصني نكون كنعرف ندير لي schéma, نكون كنقراهم وكنعمرهم, الشيما hydraulique, الشيما électrique, ونختار bien sûr اش البرياكسيونور اللي غنستعمل على حسب bien sûr la solution اللي اختاريت, على حسب السيستم لا solution اللي اختاريت تما. Alors بالنسبة لconvertir, alors كنعرفوا بأن convertir dans la chaîne d'énergie, c'est toujours relative à un actionneur. Alors هنا غنشوفوا les actionneurs et les commandes ديالهم, انواع ديال les actionneurs على حسب bien sûr les énergies. غنشوفوا les convertisseurs statiques d'énergie, d'accord. غنشوفوا les convertisseurs statiques d'énergie autre type. Ok, les domaines d'application. Donc هادشي راكم كتعرفوه, راه هادشي خاص بالADC. Très bien. Alors من بعد غنمشيو نشوفوا la fonction transmettre. Alors كنعرفوا بأن هاد la fonction transmettre راه فيها l'adaptation وفيها la transmission. Alors هنا اختصرنا, إلا لاحظتوا اختصرنا على les liaisons mécaniques. Alors هاد les liaisons mécaniques اللي كنعرفوهم, اللي هما كاين encastrement وكاين bien sûr glissière, pivot, pivot glissant, etc. هادوك les liaisons كلهم خصكم تكونوا كتعرفوهم, الله يرضي عليكم, وتعرفوا bien sûr la nature des liaisons obtenues و les surfaces, يعني كيفاش غندير مثلا باش ندير واحد dans un montage مثلا dans une liaison complète, كيفاش درت la mise en position, يعني كيفاش انني حيدت هذوك الحركات, وكيفاش انني جو لي مانتوني ما خليتهمش يتحركوا, وبيان سور لا بريسيزيون, يعني في لا توني ديال لا ديمونسيون اي لا ترانسميسيون بيان سور دي زيفور اي لا ريجيديتي. هذا بالنسبه فونكسيوني, يعني وظيفي, راه ما نطلبوش منكم شي حاجه اللي هي صعيبه, داكوغ. يعني نعرف غير ان هذه مثلا هذه سيت اون ليزون كومبليت, هذه سيت اون ليزون بيفو, نعرفهم ونقول مثلا هاد ليزون بيفو كنحيد منها تيبقى ليها واحد الدوغري د ليبرتي والاخرين حتى واحد ما تيبقى ايتترا. هادشي كله راه حنا شفناه. غنشوفو تاني توجور لي ليزون ميكانيك, l'adéquation ديال البياس ماتيريو برودوي بوغ لي سوليسيون كونستركتيف. اشنا هما الانواع ديال لي سوليسيون اللي عندنا, كاين لاسومبلاج ديمونطابل وكاين بيرمانون, يعني يا اما ديمونطابل ولا بيرمانون. بيرمانون يعني ما يمكنش نفكوه, يعني باش نفكوه خصنا نهرسو كلشي. غيداج اون روتاسيون باغ غليسمون يعني فروتمون, ولا باغ رولمون يعني كنستعملو دي رولمون, ولا لا ميم شوز تاني في الترانسلاسيون. هذا بالنسبه غير تكنولوجيك, يعني خصنا نعرف غير بان هاد التكنولوجي مثلا سيتيليزون غليسيير, هادي سيتيليزون بيفو ايتترا. لا شيماتيزاسيون حتى هي شيما سينيماتيك, يعني ملي غندير انا مثلا هادوك لي ليزون خصني ندير شيما سينيماتيك ديالها. سي تري سامبل, ماشي شي لا ريبريزونطاسيون جيومتريك دو ريال. الوغ هنا من لا ريبريزونطاسيون جيومتريك دو ريال يعني الرسم الصناعي, يعني انكم تكونوا كتعرفوا بيان سور ديروا لا بروجيكسيون اورثوغونال و لي كوب اي لي سيكسيون. دونك غالبا غيكون واحد
مثال بسيط جدًا إن شاء الله اللي خصكم تكونوا عارفينه. دونك انتبهوا أن هاد الشي bien sûr ماشي كلشي هاد الشي غيتحط في الامتحان، ولكن غالبًا الامتحان غيكون مبسّط. اللي مهم أنكم تنتبهوا مزيان وتمشيو بطريقة مبسّطة، الواحد ينتبه مزيان ما يتخلع، ما يدهش، ويحاول ما أمكن أنه ياخد الأمور ببساطة. بالنسبة ل la chaîne d'information إلا لاحظتوا la chaîne d'information هنايا بالنسبة لchaîne d'information غالبًا غتكون كتعتمد على l'aspect fonctionnel ديال les solutions constructives des fonctions génériques. يعني هادوك les fonctions génériques اللي كتعرفوهم بحال مثلًا la fonction générique هنايا بالنسبة لla chaîne d'information كاينة acquérir. donc acquérir غالبًا la solution constructive هما les capteurs، الأنواع ديال les capteurs نتوما عارفينهم les capteurs fin de course، les capteurs proximité et cetera، الأنواع ديال les capteurs. وبالنسبة لtraiter اش من نوع ديال السيستيم اللي غنستعملو، وبالنسبة لcommuniquer حتى هي شنو هو السيستيم اللي كنستعملو باش نجزو هاديك la fonction que ça soit traité que ça soit communiqué. بالنسبة للtraiter راه كنستعملو des microcontrôleurs ولا des API. وبالنسبة لcommuniquer راه سوا كنستعملو des câbles ولا des tuyaux ولا des réseaux et cetera. دونك غالبًا السيستيم غيكون بسيط داكوغ. وهاد الامتحان خصكم تستغلوه إن شاء الله باش تجيبو فيه واحد النقطة إن شاء الله ممتازة. أوكي، غير انتبهوا أن الله يرضي عليكم كل واحد يجيب معاه الماتيريال ديالو باش ما يبقاش هداك المشكل ديال أعطيني هذا ولا أعطيني هذا. دونك الماتيريال كل واحد يكون عنده الماتيريال ديالو. شنو هو الماتيريال اللي غيكون عندك؟ تكون عندك الكالكولاتريس بعدا ما تكونش بروغرامابل، والماتيريال ديال الديسان الله يرضي عليكم الكرايون، لي كير، الرابورتور دونغل، لا ريغل، الكومبا، لي كرايون دو كولور اي لا غوم. داكوغ. وكنتمنى أن هاد الشرح هذا يكون مزيان والله يوفق الجميع. السلام عليكم.